معكم تيتو الملقب بتيتو، الكلون ديال مدينة أسفي. الملقب تيتو كيفرح الوليدات الصغار. الحمد لله كان واحد الاستجواب زوين في الشارع، والناس الحمد لله بدات كتوعى وكتستعوي هادشي اللي كندير الحمد لله، حيت هادشي اللي كندير راه ماشي ساهل. باش تلعب الكلون في الشارع راه ماشي ساهل، يعني مدة طويلة شوية باش بديت خدام في هادشي. انا محتاج، انا هادشي كنديرو هواية من عندي، حيت هواية مفضلة ديالي. راه أي واحد في الشارع يعطيه يدير الضمير راه ما غايديروش، أي واحد كما كان راه ما غايديرش الضمير، حتى صعيب باش تضحك الناس. واش بنادم يكون كاعي وانت تضحكوا راه ما ساهلاش باش تضحك بنادم. الناس كاين بعض الناس كيتعاملوا معايا زوين، وبعض الناس كيتعاملوا معايا باحتقار، وديما كيشوفوا فيك واحد شوفه ناقصه شويه ولكن الحمد لله كنقولوا لهاد الناس هادو اللي كيشوفوا فيك واحد شوفه ناقصه، حنا راه شوف حنا راه كنضحكوكم، نضحكوا ولادكم وبناتكم ووليداتكم والمواد ديالكم. من الافضل اللي شتونا بحكا كنضحكوا الناس، ديما ضحكوا بوخا نعطيني والو، عطيني غير ابتسامه، ضحك في وجه خوك راه صدقه. الرساله للشباب اللي فراسو شي حاجه يديرها، وراه الا كان في عقلك باغي توصل لشي حاجه راك غتوصل ليها باي طريقه، بالفن باي حاجه غتوصل لذاك الشيء اللي بغيتي انت. وديما القرار ديالك في الامنيه في القلب، القرار ديالك اللي بغيت توصل ليه وصل ليه من قلبك خالص. اش كيقول عمو تيتو؟ تيتو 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 تيتو.